يا مرحبا، أنا ندى نصري مؤسسة CFO Mindset. بحب تبسيط المفاهيم المالية المعقدة حتى تصير أدوات عملية بيد كل مستثمر وصاحب عمل. ما لنا محاسبين وما لنا مخططين نكون محاسبين، ولكن كثير من المواد الخام اللي بنحتاجها بالتمويل المؤسسي والتقييم المالي تجي من البيانات المحاسبية. كرمال هيك لازم تعرف ما يكفي من المحاسبة حتى تتدبر أمرك. بسلسلة هالفيديوهات ما لنا حنتعمق بقواعد المحاسبة أو قيود المدينة والدائنة، ولكن حناخد فقط نظرة عملية على القوائم المالية. هدفي ورجيك الجانب اللي بيهمك فعلا بالتقييم المالي، تعرف ما يكفي من المحاسبة حتى تفهم التمويل بعمق دون أن تصبح محاسب. خلينا نشوف المحاسبة من الخارج للداخل. دور المحاسبة أولاً التحقق من العمليات المالية والتأكد أن المعاملات مسجلة، يعني قد حدثت بالفعل. بعدين بتسجل هالعمليات بطريقة متسقة، بعدين بتعرضها بطريقة بتمكننا من فهم شو صار. وما بعتقد أنه دور المحاسبين التنبؤ بالمستقبل أو تقييم الشركات أو الأصول. بعتقد المحاسبين هن المؤرخين، تسجيل ما حدث بالفعل وليس التنبؤ بالمستقبل. حأتناول هالمنظور وحفكر بالأسئلة الثلاثة الكبرى واللي هن أسئلة المحاسبة، واللي البيانات المحاسبية هي اللي بتجاوب عنها. وأثناء استعراضنا لهالبيانات أنت بتقرر بنفسك إذا كانت بتأدي عمل جيد أو متوسط أو سيء. لما منشوف أي شركة صغيرة أو كبيرة، عامة أو خاصة، هدول هن الأسئلة الثلاثة اللي محتاج تجاوبني عنها. أولاً، ماذا تملك الشركة؟ ما هي أصولك؟ الأسيتس، إمتى اشتريتها طيب؟ قديش قيمتها؟ قديش قيمتها الآن؟ ماذا تدين به الشركة؟ لأنه الشركة بتقترض أحيانا، نحتاج إنه نعرف قديش حجم الدين. أيضا، كم من المال ربحت بالسنة الماضية؟ فيك تسميها أرباح أو تدفقات نقدية، لكن بالأساس بدي أعرف إذا كانت الشركة عم تربح مال أو تخسر أو بالكاد عم توازن نفسها. ماذا تملك؟ ماذا تدين؟ كم ربحت؟ أسئلة بسيطة صح؟ ولكنها ضرورية جدا. في عنا 3 قوائم بيستخدمها المحاسبين لتوضيح الإجابات. ممكن يكونوا بيستخدموا قوائم أخرى، لكن هال3 هن الأساسيات. أول قائمة هي الميزانية العمومية، البالانس شيت، يعني تظهر ما تملكه الشركة وما تدين به في لحظة معينة. بالتالي بتقدم تقرير لقيمة حقوق الملكية. قائمة الدخل Income Statement هدفها الإجابة عن هالسؤال: قديش ربحت من المال؟ تعرض ما حدث خلال فترة زمنية، المبيعات، التكاليف والأرباح. أما قائمة التدفقات النقدية هدفها توضيح ليش تغير رصيد النقد خلال السنة وبأي مقدار. بتسجل النقد داخل والخارج وبتوضح الفرق بيناتهم. البالانس شيت حتى نقدر نلقي نظرة على الصورة الكلية. الميزانية بتتكون من جانب الأصول الأسيتس وجانب الالتزامات اللي هو liabilities. الأصول تصنف عادة من أصول ثابتة مثل أراضي، مباني وآلات وإلها عمر طويل. أصول متداولة عمرها أقل من سنة مثل المخزون أو الزمن من المدينة أو النقد. الأصول المالية هن استثمارات بشركات أخرى، أسهم أو سندات. في عنا كمان أصول غير ملموسة مثل العلامة التجارية، مع ملاحظة أنه تعريف المحاسبة إلها بيختلف عن التعريف الاقتصادي. خلينا ننتقل لجانب الالتزامات ونبدأ بالالتزامات المتداولة. ديون قصيرة الأجل مثل الحسابات الدائنة. في عنا التزامات طويلة الأجل مثل القروض البنكية أو السندات، وفي عنا التزامات أخرى مثل التزامات تقاعد، رعاية صحية وغيرها. أما حقوق الملكية هي بتمثل الفرق بين الأصول والالتزامات. هدف الميزانية هو إظهار ما تملكه الشركة وما تدين به بلحظة معينة. الإنكم ستيتمنت تبدأ بالإيرادات يعني المبيعات، وبنطرح منها الكوست اوف جود سولد، تكلفة البضاعة المباعة، حتى نحصل على شو؟ على مجمل الربح. بعدين بنخصم المصاريف التشغيلية غير المباشرة مثل التسويق والإدارة العامة حتى نحصل على الربح التشغيلي. بعدين بنخصم مصاريف التمويل يلي هي الفوائد على القروض، ونضيف الدخل من الاستثمارات الأخرى للوصول إلى الدخل الخاضع للضريبة. بعدين بنطرح الضرائب حتى نحصل على صافي الدخل. قائمة التدفقات النقدية الكاش فلو ستيتمنتس
هي الأكثر صدقًا بين القوائم المالية، لأن القواعد المحاسبية لا يمكنها تغيير النقد الداخل والخارج، وبتنقسم ل3 أقسام: تدفقات نقدية من التشغيل cash flow from operation تبدأ بصافي الدخل وتعدل بالعناصر غير النقدية مثل الاستهلاك. التدفقات النقدية من الاستثمار ما أنفقته على الأصول الثابتة أو الاستثمارات. والتدفقات النقدية من التمويل واللي هي القروض المضافة أو المسددة وإصدار الأسهم أو توزيعات الأرباح. النقد الداخل يسجل بالموجب والخارج بالسالب، لهذا تعد الأكثر صدقًا. كيف بيتراوطوا القوائم المالية مع بعضهم البعض؟ هي القوائم ما لها مستقلة، القرارات بقائمة واحدة بتأثر على الأخرى، مثل الاستهلاك بقائمة الدخل يضاف في قائمة التدفقات النقدية، واستثمار جديد بالأصول يظهر كزيادة في الميزانية كإنفاق نقدي. لذا لفهم الشركة لازم نقرأ القوائم المالية الثلاثة معا. المحاسبين يحبوا القواعد والنظام المحاسبي قائم عليها، وهالقواعد تم تقنينها لسببين: توحيد الطريقة بين الشركات حتى يمكن نقارن يعني بين الشركات، كمان ضمان الالتزام بالمبادئ المحاسبية. طيب شو هن المجموعتين الرئيسيتين من المعايير؟ أول وحدة اللي هي جاب المعايير الأمريكية المقبولة عموما، وتاني وحدة ال IFRS اللي هي المعايير الدولية للتقارير المالية، وهن عم يتقاربوا بمرور الوقت أكثر مما يختلفوا. ومعظم العالم اليوم بيتبع المعايير الدولية ال IFRS. الخلاصة المادة الخام للتحليل المالي بتجي من القوائم المالية واللي بيعدها محاسبين. حتى ولو كنت ما بتحب المحاسبة لازم تتعلم التفكير كمحاسب وقت تقراها، بدل ما تسأل يا ترى هذا منطقي، لازم تسأل هل هذا منطقي محاسبيا؟ لكن المحاسبة بتتغير باستمرار، ومع الاتجاه نحو المحاسبة بالقيمة العادلة بدأت المحاسبة تحاول التنبؤ بالقيمة المستقبلية، وهذا اللي خلق مشكلات للمحللين والمستثمرين. خلال الجلسات القادمة حنحلل هالقوائم حتى نعرف ونشوف شو عم يعملوا المحاسبين بشكل صحيح وما يمكنه وشو يمكن تحسينه، مع إبقاء هدفنا النهائي في الأذهان طرح الأسئلة الجوهرية حول الشركة. أشوفكم بالجلسة القادمة. شكرا لكم.